Weke malê xwe miqate bin, divê em li harê xwe jî, taxê xwe jî miqate bin û pir kêfxweş ev hemle hay derketiye a paqijiyê de û ez bi hêvî mim ino ne bes Hesekê tenê jî, yanî hemû bajarê ê dora me de ê Rojavayê yanî. Ev paqijî gerek bive çandek yanî li her derê bela bive yanî pir xweş ji paqijiyê xweştir tune ye. Pir baş e, paqijî xweş e, rola wan pir xurt e. Yanî em hêvî din ino hevalê jî gişt tevlî bibênê, dordora xwe gişt paqij bikin. Yanî paqijî em çi xwasî em bêjin paqijî pir xweş e. طبعا هاي الحملة هي حملة توعية للنظافة للشعب. ما احنا منطلق انه نظافة المنزل هي نظافة الشارع، فبداية بالمنطلق بانه المفروض يكون هو الشارع نظيف. حملتنا هي توعية للأهالي، حملتنا مشاركة مع أعضاء مؤتمر ستار، أهالي الحي، مجلس البلدية. ما راح تكون الحملة الأولى، راح تكون حملة مستمرة. طبعا ايمت ما يكون الحي هو نظافة فهو رقي للمدينة، رقي للمحافظة، رقي للمناطق الأخرى، فالإنسان يرتقي بنظافة الحي. طبعا المناشدة بأنه على كافة الأهالي تقع مسؤولية النظافة. أول شيء تبعد الجراثيم، تبعد الأمراض، غير لائق بالمنطقة أو يعني غير لائق حضاريا أنه تراكم النفايات أمام المنزل أو بالشارع.